السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. طبعا أنا بس بدي أحكي بشكل مختصر جدا وموجز عن الأحداث اللي صايرة الآن من وجهة نظري بعد الحرب ما بين الكيان وغزة، الحرب الراهنة. أم، في عدة نقاط مهمة وحساسة جدا بدنا نحكي فيها هون بأوروبا حصرا. اللي بدي أقوله أنا أنه الحرب هي كانت مختلفة تماما عن الحروب السابقة. أنا عم أحكي ما بين غزة وما بين الكيان، لأنه صار في قصف بالتسع سنوات الماضية. أنا عايش هون تقريبا من قرابة 9 سنوات، فصار في قصف عدة مرات، صار في حروب عدة مرات، مناوشات وما إلى ذلك، حملات عسكرية، ولكن لم تكن بهذا الشكل أبدا. اليوم ما نعيشه نحن الآن أحداث تاريخية غيرت وجه، خلينا نقول على الأقل وجه أوروبا، وبالمحصلة وجه العالم كله. اليوم كل شيء تغير صراحة. أنا بقول لك إياها، أنا عم حكيك كشخص عايش بألمانيا بمنتصف أوروبا. ألمانيا حصرا تغيرت اليوم، الشعب الألماني تغير. ما عم اقول لك للأحسن، للأمانة اليوم صار في تغييرات جذرية حصلت معنا. الشعب الألماني صارت بيننا وبينه الآن نظرات تتعدى نظرات العنصرية اللي كانوا ينظروا لنا إياها، إنك والله أنت بس مجرد أجنبي ولاجئ وكذا. اليوم صارت نظرات الشعب الألماني لنا نظرات يسودها الغضب، يسودها الحقد. أنا عم أحكي عن تجربة شخصية وتجربة كثير من الأصدقاء اللي صار لنا من أول الأحداث لهلأ عم نتناقش فيها. صارت نظرة حقد، نظرة غضب، ولا طبعا التعميم لغة الجهلاء. في كتير منهم متعاطفين طبعا، ولكن ما بيقدروا يحكوا ولا بيقدروا يظهروا لك انه هن مايلين للكفة تبعك، لانه هن بالنهاية المان، هن المسؤولين عن محارق اليهود وعن الهولوكوست. ولكن بنفس الوقت للأسف الغالبية العظمى منساقة خلف الإعلام تبعهم. أنا لم أكن أستوعب يعني أو أصدق أو أتخيل يعني حجم الانسياق من الشعب الألماني للإعلام تبعهم بهذا الشكل. وأحلى شيء بكل المعضلة، يعني هذا أحد النقاشات اللي دارت بيني وبين أحد الزملاء بالعمل، انه اليوم نحن عم نضطر ندفع من ضرائبنا مبلغ 17 او 18 يورو للاعلام. كل فرد يعمل ويدفع ضرائب يجب عليه دفع 18 يورو للاعلام او 20 يورو. وانا قلت لهم طالما هذا الاعلام ما بيمثل ارائنا، ليش نحن عم ندفع له مصاري؟ فهن قالوا، ردوا علي ثلاث مو اصدقاء، يعني هن زملاء بالعمل، ردوا قالوا لا، هذا الاعلام محايد، وهذا الاعلام لا ينحاز لاي توجيه حكومي او توجيه اي جهة اخرى. فانا نطيت وسالتهم السؤال المليون، يعني قلت لهم طالما لا ينحاز، ليش ما عم ينقلوا وجهة نظر غزة؟ ليش ما عم ينقلوا وجهة نظر الفلسطينيين؟ ليش ما بنشوف على الاعلام الالماني وجهات نظر الفلسطينيين؟ وليش هن عم يعانوا هالمعاناة؟ وليش نحن كشعوب عربية عم نعاني وما إلى ذلك؟ فإذا لا يوجد حياد بهذا الألمان اللي ما ممول، واللي يعتمد على الدعم الشعبي لكي يزدهر. فهون كان السكوت هو النتيجة منهم يعني. فأنا عم لكم بألمانيا هناك إعلام أحادي، يدعي هذا الإعلام أنه ينقل وجهات النظر كافة، ولكن هذا الكلام 100% غلط. الإعلام اليوم سيطر على العقول لدرجة أنه شو ما بتقله للشعب الألماني بيصدق، إلا اللي عنده علاقات وطيدة جدا بهاي يعني بهي القضايا، وبوقتها بيسمع بشكل مباشر، لذلك بتتغير وجهة نظره. ولكن أغلب الألمان شعب منطوي، شعب منغلق، شعب يعني ما بيحبوا الاختلاط. وبتلاقيهم خلص معتمدين على الإعلام اعتماد كلي وجلي بهذه القضايا. الوضع الآن نظرات الغضب صارت مباشرة. أنا شخصيا ما عدت مرتاح. أغلب النقاشات الآن تدور بيننا نحن العرب أو الشرق أوسطيين هي كيف بدنا نترك ألمانيا بصراحة. على الأقل أنا عم بحكي على المحيط تبعي، لأنه الوضع بالمرة ما عاد يحتمل. أنت ما فيك تنام بالقبور ولا فيك تشوف منامات وحشة يعني، والجنة هذا اللي صاير. أم الشوارع الآن، المظاهرات الآن مختلفة عن المظاهرات بالسنين السابقة. اليوم عم تلاقوا ملايين بربوع أوروبا، ملايين منتفضة. اليوم موجة غضب عارمة تحل، يعني تحل على أوروبا بالنسبة للموضوع الفلسطيني. الموضوع الفلسطيني يا جماعة تحول لثورة عالمية حرفيا. الإعلام بملياراته، الأجندات، اللوبيات، الأحزاب السياسية، كل هؤلاء الداعمين ولاعقي الأحذية للوبيات
صاهي ما بدنا نقول الكلمة طبعا مشان ما ينحذف من الفيسبوك ومشان ما طبعا اتعرض لمشاكل شخصية. هؤلاء المليارات بجندهم بأحزابهم غير قادرين على كبح الجماح الشعبي الذي يحصل الآن والذي تعلو وتيرته يوم بعد يوم. الوضع اختلف 100% بخلال 30 يوم الماضية. أنا عم حكيكم على مستوى أوروبا بشكل عام. اليوم بلدان أوروبا تثور أكثر من البلاد العربية، أو خلينا نقارنها تقريبا بنفس الشيء. طبعا الموضوع تغير تماما اللي بدي أقوله. السؤال إنه شو التالي. صار في نوع من القلق لكل الناس، يعني إنه اليوم الحرب هذه ليست حرب عادية، وإنما حدا منهم من اللي بيعز عليهم دخل فيها. يعني بالعادة دائما حروب بالبروكسي، روس بيقاتلوا مع الأوكران ما عندهم الغرب مشكلة، سوريين بيتقاتلوا مع غير سوريين كمان ما عندهم الأوروبيين مشكلة، يعني بيدعموا الطرفين في سبيل الأسلحة، بيع الأسلحة، وفي سبيل أيضا المخت اللي هو الكنترول يعني والسيطرة الجيوسياسية. ولكن الآن دخل بالحرب طرف بخصهم، طرف منهم الطرف الزيونيزي. فهذا الطرف الآن غير المعادلة تماما. الحرب خلينا نقول مثل لما كنت أنت تعمل حروب بالوكالة، الآن صارت حرب أنت مطمس إيديك فيها. فاليوم أنت كشعب ألماني عم بتحس إنه الألماني نفسه هو انضرب. يعني هذا اللي عم يصير، هي النظرة. وطبعا أنا واحد من الناس اللي خلص بقول لا تدخل معاهم بنقاشات، لا تحتدم بنقاشات، لا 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 لا. ولكن لما بيصير في تجمعات بالمكتب اللي نحن بنشتغل فيه مثلا، بينفتح الموضوع قدامك وبدك تتحمل دائما كمية يعني الظلم والعجرفة الغربية وتسكت لأنه أنت الأقلاوي. فأنا صراحة قبل أسبوع يعني ما عاد أتحمل، خلص حكيت قلت لهم إنه ماذا فعلت داعش تفعل تماما، الدولة المعتدية هي يعني تفعل تماما مثل ما فعلت داعش. صار في الموضوع يعني استفزاز بشكل مو طبيعي، صاروا يطلعوا عليك إنك أنت قاعد معاهم وأنت عدو، أنت محسوب على الجماعة اللي عم تقتلهم بغزة، انت محسوب على جماعة المقاومة، يعني عرفتوا كيف؟ فانت اليوم يعني عم تعيش هذا الدور اكثر من الايام او اكثر من السنين السابقة بمليون مرة. زمان كنت انت اللاجئ المسلم، اللاجئ اللي هن طبعا انت عم تسرق وظائفهم، والمسلم انك انت مؤمن ببلد، او عفوا ببلد مؤمن بدين الاسلام يعني. فهي لحالها كانت تهمة. اليوم صارت التهمة اعظم بمليون مرة بنظرهم، لانه حسوا انه الموضوع لمسن جسديا، لمسن حرفيا. فأنا ما بعرف صراحة لوين الوضع رايح. أغلب أصدقائي كلنا عم نجمع على أنه صار لازم نرحل من البلد. موجة النفاق اللي عم نشوفه قدامنا، وموجة العنصرية، وموجة يعني العجرفة والتكبر والغرور وعدم المعاملة بالمثل وترخيص دمائنا اللي عم نشوفه عينك صار لا يحتمل. الترند الحاصل الآن، أنا عم قلكن لأي حدا قاعد برا أوروبا أو لأي حدا عايش بأي بلد تاني، هذا اللي صاير الآن. هي المجالس هيك صارت، إنه نحن عم نتناقش وين فينا نطلع، لأنه الوضع صار نظامي خرج عن السيطرة يعني. فالله يستر، الله ينصر أهلنا ويساعدهم بغزة. ما بعرف صراحة يعني لوين العهر والنفاق السياسي بده يوصل بهي الدول. يعني ديمقراطية من جهة، حقوق إنسان من جهة، وغض النظر عن المجازر وعن الهولوكوستات اللي عم تصير عنا من جهة أخرى. نفاق لا يحتمل أي عاقل يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل. تحياتي للجميع.